أن سيدنا يونس عليه السلام رغم هذا وإذا به يلهم من قبل الله عز وجل بتسبيح لم يلهم به أحد قبله، فنادى في الظلمات. الله أكبر. هو في إيه ولا في إيه؟ يعني حد موجود في بطن حوت، والحوت يهوي به إلى قعر البحار، ثم هو يسمع أصوات الحيتان. يسمع ماذا؟ يسمع تسبيح الحيتان في البحر. ثم يسأل: ما هذا يا رب؟ فيقال له: يا يونس هذا تسبيح الحيتان لله في البحر. وإذا به يقول: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله أكبر. دي الثمرة اللي احنا هنقطفها نحن المؤمنين المسلمين من هذا الاعتراف، اللجوء إلى الله، لأن دي فيها توحيد لله، ثم فيها تسبيح، ثم فيها استغفار واعتراف بضعف الإنسان وذنبه مهما كان. لا إله إلا أنت اللي هي لا إله إلا الله محمد رسول الله. توحيد. سبحانك، الله أكبر، تسبيح لله. تسبيح. إني كنت من الظالمين الذين ظلموا أنفسهم. فسبحان الله، سيدنا صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام، والشيء بشيء يذكر من أدبه وخلقه وجم تواضعه وأخلاقه الفاضلة، يقول: لا تفضلوني على يونس ابن متى. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لحسن بعدين واحنا قاعدين بنتدارس قصة سيدنا يونس وبنقرأها في المصحف، وبعدين واحد يقول لك: يا سيدنا يونس بلع الحوت وبعدين راح رمى وبعدين ساب القوم الدربكه دي كلها الشيطان يروح لاعب في دماغه ان سيدنا يونس دي. لا، انزلوا الناس كما قال سيد الناس صلى الله عليه وسلم: انزلوا الناس منازلهم. فيقول: لا تفضلوني على يونس بن متى، ولا يونس وهو في بطن الحوت في قاع البحر أقرب إلى الله مني وأنا في السماوات العلى. يا الله يا الله سبحانك يا الله. في العبد عندما يصدق ويقول: دعوة أخي يونس ما دعا بها أحد إلا وفرج كربه ويسر رزقه وقضيت حاجته وفرجت أزمته، اللي هي لا إله إلا أنت. ومش عايز اقول نجرب، لانه ربنا ما ينفعش نجرب لا اله الا الله، لا ما ينفعش. واللي لسه هيجرب، اللي لسه هيجرب وعنده الفكر ده مش هيوصل لحاجه. يا ستنا يتذوق. أيوه. تذوق ايها الاخ الفاضل، ايتها الاخت الفاضله، لما يبقى معانا مشكله وما اكثرها نقول كده في هدوء، وبعد ان نتوضا ونحسن الوضوء ونصلي ما شاء الله لنا ونستقبل القبله وننادي ربنا ونترك أن الله تبارك وتعالى بيده أن يفك مشكلتنا. بس في نفس الوقت يا شيخ محمد، علشان دي نقطة مهمة وجوهرية في الصورة جدا، ما يبقاش واحنا بندعي أنا مشترط على ربنا نتيجة. وأعتقد يعني، وحضرتك يعني صححني لو في حاجة غلط، إن قصة سيدنا يونس من البداية مش فكرة بقى إن هو غضب من ربه، لا طبعا الفكرة دي يعني ما جاتش في بالي، وأعتقد المعظم اللي قلبه سليم، لكن هي المفهوم منها مغاضبا من قومه، إن حتى دي مرفوضة. ما تيأسش، ما تحبطش، ما تحطش انت النهايه مع نفسك الا وانت ماشي في طريق الاسباب. فهو لما حصل كده، لا ربنا قام رجعه قال له: ما هو قومك اتهدوا برغم ان انت مش في وسطهم، لكن الهدايه باذن الله وبامر ربنا. فكان اعترافه هذا جانب من جوانب القصه وليس صلبا فيها. ايوه، الصلب فيها ان تحدث الازمه وان يحدث الاشكال، ثم يوفق الله العبد لأن يلجأ إلى الله، ثم يستجيب الله تبارك وتعالى له. أي عقل ومنطق يقول أن رجلا في بطن حوت في قاع البحر فيسجد لله ويسبح لله، ثم يأتي الحوت محافظا عليه فيلقيه في العراء. أيوة، سبحان الله. سبحان الله.